رجل الملثم، قواك الله على هذا الكمين، شنو رايك بهذا الكمين؟ هلا يا حبيبي، شلونك؟ بس دير بالك، دنك، بس دنك، اقعد. والله مرتاح، والله العظيم مرتاح، الا اخذ بالثار، والله الا اخذ بالثار. زين، هاي مدينة الصدر والانفجاراتها والله كسرت قلبي وخلتني الليل ما انام والله العظيم، وتبقى ثارات مدينة الصدر معلقة فيها أنام. الله شاهد، لا ليلهم ليل راح اخلي ولا نهارهم نهار. ببيناتنا العباس اخلي راحتهم ركب، ببيناتنا العباس اخلي راحتهم ركب. زين، وان ننقلبهم تماسيح، نقلب نبلعهم بلع، وزينب نبلعهم بلع. ونعل ابوهم يا ابو دينهم وداعتهم دين. المقاتل كم مقاتل وياك حاليا بالكمين وياك؟ عندي هسه خير من الله، عندي هناك وعندي هناك قطعة هواي بالكمين، وان شاء الله باكر. المعنويات شلونها؟ المعنويات الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر المعنويات. يعني ان شاء الله راح تاخذ ثار المدينة الصدر، بغداد جديدة ان شاء الله حاليا. ان شاء الله. وش تقول، شو توجه رسالة لمدينة الصدر وأهل شهداء بغداد؟ كل طفل، وحق كل طفل وقع من مدينة الصدر، وحق كل طفل وقع من مدينة الصدر، وكل رجال وكل نساء لا اخذ بالثار، لا خلي راحتهم ركض، وحق الكفل زينب. منصور ان شاء الله حاليا، والله يحفظك ان شاء الله. الله يحفظك. ونقول نوجه رسالة لمدينة الصدر، بغداد جديدة، والشعب نوصل هاي الرسالة لبغدادنا حبيبتنا السماوة واهل الكاظمية، كل واحد تأذى بهذا الشيء. ونشكر المقاتلين، والله ينصرهم ان شاء الله ويحفظكم.